متابعينا الكرام، الجزائر مبلبله، الجزائر مبلبله في هذا الدواء. نعم متابعينا الكرام، الجزائر في الايام الاخيرة كتعيش واحد التوتر غير مسبوق بين اجنحة الحكم، حيث بدا الصراع السياسي الداخلي كيتطور بسرعة وكيهدد استقرار المشهد السياسي في البلاد. لان اليوم شنقريحه، لان اللي ما كنتوش كتعرفوا بان تبون قرر انه يدير واحد التعديل دستوري، يدير واحد التعديل في الدستور اللي فيولي ما تبقاش ديك 5 سنين في الحكم، لانه مرحلة ديال الحكم ديال اي رئيس كيجي في الجزائر كتكون 5 سنين. تبون قال لهم لا، الا مودي غندير واحد التعديل في الدستور وهذا التعديل غيولي 7 سنين، غتولي 7 سنين. هنا كانوا باغيين يديروا واحد الاجتماع باش ان شنقريحه غيجي شنقريحه باش يوافقوا على ذاك المرسوم وصافي تولي، يعني يعدلوا فيها في الدستور وتولي صافي تولي 7 سنين، ما تبقاش ديك 5 سنين. بحال مثلا حنا عندنا رئيس الحكومة كيبقى 5 سنين وكيمشي في حالته او كيعاود يترشح. هما لا، هما قال لك اودي ديك 5 سنين رئيس الحكومه، رئيس تبون يبقى 5 سنين، لا، نديروها 7 سنين، غنديروا التعديل وهاد باش يزيد هو يحكم اكثر من 5 سنين. دابا حاليا حاكم 5 سنين، دابا تحكم 5 سنين اخرى هي 10 سنين. هما قال لك لا، باغي نزيد تولي 7 سنين، تبقى ديك 5 سنين تولي 7 سنين. هنا شنقريحه، لان الا ما كنتوش كتعرفوا ان شنقريحه هو السبب، شنقريحه هو اللي زور الانتخابات وخلى تبون ينجح في الانتخابات الثانية في العهده الثانية ديالو. شنقريحه اليوم قال لهم لا، قال لهم لا، ملي عرف بانه غيدير واحد التعديل للدستور وغيزيدوا يزيدوا يمددوا في العهدات، قال لهم لا، قال لهم ما غاديش نحضر. فتلغى ذاك الاجتماع، تلغى. هنا شنو داروا؟ هنا تبون شنو دار؟ هنا تبون قالوا ودي ما غاديش نديروا 7 سنين، ولكن غنديروا واحد اللعيبة سميتها مرحلة انتقالية في الدستور عندهم، غنديروا مرحلة انتقاليه. هنايا هذه المرحلة الانتقاليه، هما هذه المرحلة الانتقالية ما كايناش في الدستور، يعني كتحدد واحد المرحله. هما قالوا لا، هذه المرحلة الانتقالية غنديروها في الدستور، وهذه المرحلة غتكون عامين، يعني تبون غيحكم 5 سنين ومن مور هذيك 5 سنين غيزيد عامين، يعني عامين باش يخرج صافي. من غيديروا واحد الانتخابات، من غيديروا الانتخابات وغيساليو، غيقولوا مثلا شي واحد اخر ترشح وتبون صافي ما نجحش في الانتخابات، تبون غيبقى في واحد العامين، غيبقى عامين في الحكم، ما غاديش يخرج، غيبقى عامين. هذه كتسمى مرحلة انتقاليه، يعني عامين باش يلاه يخرج بشوية بشويه، عامين. هو تبون كان دار ليه عامين، وشنقريحه قال ليه لا، قال ليه خلاص لا، وما حضرش. شنقريحه ما حضرش. خرج واحد الوزراء تكذبوا، تيقول لك لا، راه حكا شنقريحه راه غير في عطله ونهاية السنه، وهادشي ما منو حتى شي حاجه. الاخوان، شنقريحه قال لهم لا، ممنوع التعديل في الدستور. اش بان لكم؟ كتبوا لنا في التعليقات.